بسرعة تنتين. يا الله، جسمي شوي وجع. جوجو كثير بتخاف من الرعد. على فكرة هذا الضوء اللي شعل من وين؟ هو عم يشعل لحاله. الضوء عم يشعل شعل لحاله. هون ضوء. بعده على الكهرباء، بعده. اوعي الكهرباء انجل. ايه ايه ضلي هون. لا تخافي. يا لطيف. البيت كله هيك عم ينزل مي من كل مكان، من كل مكان عم تنزل المي وعم تفوت من الابواب. حرفيا يوم ليكو. حتى على غرف النوم عم يفوت بكل مكان المي. لا ماما لا، ما عم عم نحاول انه ما نخلي المي تنزل لتحت. المي عم تبلش تنزل لتحت، نحن عم نشطها نشطها. انت متحمرة كمان على ايش؟ شوي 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 شوي. ايه قبل ما ينزل لتحت خلينا هون، لانه عم ينزل ثلاث طوابق لتحت، للطابق الارضي عم تصير المي. في بس بالمطبخ كان في المطبخ وغرف النوم كله. لا وشو، يا ريت مي نظيفة، نحن بس هذا اللي بدنا اياه. المي باردة. الاغراض كلها وقعت وانجل مصرة انها تلعب. لا وبتقلي المي باردة. صافت الدنيا نظامي. طبعا عم ينزل على كل البيت عنا. العمل عمل عمل عمل، ولك صافت الدنيا، صافت الدنيا يا عبو الله. انت عشو كيفة بس؟ ما بعرف هيك، بس هيك بدي اغسل. بدك تشيلون؟ ماما هلا اذا كان في شيء حبة من المطر او هيك شوي من المطر يعني ضرب بالرعد، بيجي بيكهربنا اذا لمسنا؟ لا كلها بلشت تنش. هاي هون عند الدرج. خليكي على هون. كل الدرج مي اصلا، والغسيل كله جوا. ما عليه لا تخافي. شو هاي الحمرة هيك صارت؟ شو هاي؟ كلياتك مي وعم تعملي هيك هيك للحمرة. طلعي فينا، طلعي طلعي. شو هذا؟ يا بس انجل انت كثير مي، كثير كثير مي. خلص يعني لا تمرضي. يعني في شيء خرب. طبعا هلا اجيت هون بدي اجرب الكهرباء فتكهربت لانه كله مي خلص. هاي كمان كانت واقعة، وقعوا هدول الورقات منها وانتزعت كمان. يعني لو ما عم نشيل المي هاي اللي هون فورا كان فعليا غرق البيت، لانه هاي المي كلها بدها تفوت لهون. هذا كله نازل، كل الارض مي. تعي تعي، كله نازل لتحت. طبعا ومن هون فورا هيك لتحت بشر الطابق الاول. هذا كله. هاي غرفة جوجو كلها منزلة مي وورا الخزن. طلعت جوجو شوي بعد الشتوي والطوفان اللي صار، تشتري شوي مشان تتسلى. شو بدك كمان؟ بدي مشروب. خذي مشروب. سوبر ماركت جنب بيتنا، يعني ما بيأثر المي. بوظة؟ ايه. okay. هلا بدها مشروب. ايوه مو هذا الراني بتحبيه مدري شو؟ لا ما في كولا. لا. لا جوجو. بيبي. طيب خذي عصير بيبي. ليكي في راني هاي اللي بتحبيه، طلعي وينه؟ فوق. please بلا كولا. please ماما. حبابي. بس طيب ما بدك منه؟ اوه هذا بالخل. طب حطيهم لانه ما عاد نقدر نشيل، روحي حطيهم وتعي. اخذت كولا اخر شيء، ما سمعت الكلام. بدك من هذا جوجو؟ قلتي لي الخل؟ شو كمان بدك؟ ايه خذي. بتبوسهم كمان. okay. باخذهم كلهم. خلي اذا في شيء بدك. كمان بيبي. هاي جابت اكلات السهرة لأنه اليوم خميس وبدها تسهر وتكيف، بس أما قد ما في هوا خايفة يطير علينا شيء، لازم فورا إيه نروح على والله. البيت. عن والله جد يلا. أعطينا شيل معك حبيبتي. لا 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 تعي. طب سجلها. خلينا نطلع من هون أمان أمان، لأنه حاسة إنه في شيء عم يطير. انتبهي. عن جد انا عم بفوت كوم اشياء بعيوني. لا أنا خايفة يطير علينا شيء كبير، مو إنه رمل. قصدي حشرة. لك شو حشرة؟ يعني شيء لوح، شيء أزاز. لا ما نحكي بسرعة، لكن خلينا نكرد نكرد. نكرد؟ لازم. خلينا نكرد. بلكي ما تطيري انت، بلكي ما حدا يطير علينا يجي. يلا شايفة هدول مثلا عم يطلعوا أصوات كثير، عم يخوفوني، عم يتحركوا. هلا هدول بدنا نمرق من جنبهم، انتبهي بدنا نمرق بسرعة. ها شايفة؟ ماما كثير هوا. انا عم بخاف لانه ليكي. طب خلينا ايه عم يتحركوا على جنب هنيك. إيه بس ما بده يكون في سيارات، وقفي نستنى لتمرق السيارة. وقفي استني. يلا وقفي. روحي ما انا جاي لهون، روحي. بسرعة يلا. إيه بس ما تمشي كمان بنص الشارع. ما بدي انا. تعي تعي. بسرعة ماما، تعالي هون ماما، انا بخاف عليكي. لا تخافي يلا. بسرعة بسرعة بسرعة، هدول اللي كثير عم يتحركوا، بسرعة يا ماما. يا ايوه مرقنا. هلا هدول صح لقد مثلهم، نجونا. بس ثابتين. يا ماما لحتى انتبهت انه ما في فلاش. لا خلص وصلنا على شارع بيتنا، ما في شيء ابدا. انطبع على عيوني انه اذا زرقاء ولا خضراء. انا كل رفقاتي بالمدرسه بيقولوا لي خضراء، ويا عين هيك وعين هيك. إيه شو عين هيك وعين هيك؟ شو انا كائن فضائي لحتى عين هيك وعين هيك؟ جاي سيارة. انتبهي هون في شوية مي، لا تسحبي. وين النعبة؟ وين النعبة؟ هيك انا كنت اقول انا وصغيرة. كانت تقول وين النعبة؟ وين النعبة؟ أبيت. تكونوا حبيتوا جولة البحر يلي بصير هون عنا والطفوانة. الطفوانات اللي صارت عنا اليوم والاكشنات اللي صارت. وقبل ما ننهي الفيديو لا تنسوا ال like وال share و subscribe وتفعلوا الجرس. Bye.